Hello hello، كيف كذا حالي؟ يسعدكم اليوم ال vlog بالحمام لحتى اعملكم ترتيب ال skin care تبعي. فيلا let's go نبلش. اول شي كنت بدي اقول اليوم رح على البحر، فانا في هلا الساعة فقت 7:30، هلا 7:51. فاول شي بدنا نشيل الميك اب، الكريم. ما بعرف اذا قلت لكم، هلا علبة فضيت الكريم ونضفتها وعقمتها كتير منيح وحطيت مزيل الميك اب. النص صراحة كتير كتير كبير وكان فيه شوي، قلت حرام فخليني اعبي فيه. نشيل الميك اب للوجه، اذا في ماسكارا اذا في شي كله ينشال، كمان نقدر نعمل skin care على نظافة. وتبعت عيني الغزال تدوي دواء طاير. ما في شي بس خلص انا هيك. لا والله هون في شوي، شفتوا هيك شوية الماسكارا اللي طلعوا من هون صاروا القطنة التانية. بس نشيل الميك اب، بس نشيل الميك اب. Sunscreen. أول مرة بعمل بالحمام الصراحة هيك تراجتني، بس لأنه skin care وجوا والأوضة خالتي نايمة، فهيك أأمن لي بصوركن هون. Okay، وهون يعني بحط غراضي، في منن غراض صار هون هيك يعني. بحط على الجبين. قلت رح بعدين بتحطي بالبحر، لا احنا نازلين تجيب أغراض بشي سيارة مشوار، إنه الشمس رح تضرب الوجه، ما هيدا هيدا هيك. هلا رح نستخدم كريم للترطيب. صارت استخدم دوف الصراحة يا جماعة، كتير عم بستفيد منه، ما بطلع لي حبوب أبدا، كتير عم حبه، بس ما لازم نكتر كتير على الوجه. فهمتوا علي كيف؟ يعني يا دوب يا دوبت، يعني يا دوبت. Okay، ريحته كتير حلوة، من قوية، كريم ممتازة بشرة، مكتوب beauty cream for face، for face للوجه وللجسم ال body. Yep yep yep، الترطيب قاسي بس بيرطب، بيرطب بطريقة. انتبهت هيدا منه عرق. Okay، هيدا glowy. انا حطيت زيت جونسون على جسمي. عملت ولد هذا حمام للاستحمام. فأنا صرت استخدم لوجهي، قلتلكن هيدا ال sunscreen و ال beauty وال beauty cream for face for body كمان. كتير بحبه، كتير بحبه، I love it، I love it من دوف. دوف عم بيدعونا على فكرة انتو زيتونا كتير. عندي إلهم صابون عم بستعمل بديل الغسول، عم بستخدمه كتير كمان حلو كتير، عم بستفيد منه. خليكم هون شوي. بس يعني عم جرب شغلة. لا. وجه العين. في عروس غز. هيك أحسن، هو مية على فكرة، هذا الشي مية. أي أذرني جميل، برني جميل. هلا بصراحة كمان guys، إذا بدكم انصحكم بهيدا yes بنصحكم، إذا بدكم انصحكم بهيدا بنصحكم.